السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية ودانية لجميع الإخوان. بالنسبة للموضوع ديال اليوم، طلب من بعض الإخوان عن طريقة تقديم الفلفل. بالنسبة للطور، لا الكنار لا الحسون. بالنسبة للفلفل، كما كيعرفوا الإخوان، عنده بزاف الفوائد. هو كيرفع درجة الحرارة في الجسم ومنشط للدورة الدموية، وما نساوش بأنه كذلك مهيج جنسي وفاتح الشهية، وكيزيد في الرشاقة ديال الطائر وفي النشاط والحيوية ديالو، وكذلك يساعد في التخصيب من ناحية التزاوج. وما ننساوش عاوتاني، فبالنسبة للفلفل عنده بزاف وبزاف الفوائد. والفلفل الحار بحال هذا، يا تكون يا حمراء يا خضراء، كما عرفنا راه غني بالفيتامينات، فيتامين أ والأملاح المعدنية. وطريقة التقديم ديالو الإخوان، كله كي كيخدم. سمحوا لي بحال هكا طريقة. دابا ها الفلفل مثلا، أنا عندي هاد الفلفلة هاهي، غنعطيها ثلاثة الطيور عندي، هاهي كنشدها كنغسلها مزيان بالماء، بسم الله. من بعد ما كنغسلها، هما كتشوفو هي تغسلات، كنشدها وكنقطعها بحال هكا مزيان. هاهي نشدها ونقطعها حتى نقرب جهة الراس، وكنقطعها بالموس بحال هكا، وكنقدم الطويرات بحال هكا. كنعطي هذا كنخشي به القفص، سواء يا أحمر يا خضر، المهم يكون حار ومفيد جدا. وكاين اللي كيدير طريقة أخرى عاوتاني التقديم، كيشد مثلا واحد ستة الفلفلات مثلا، غيشدهم وغيطحنهم في ايطرو الماء، كتصاوب منهم منقوع، كطحنو في ايطرو الماء وكتشدو وكتصفيه، وملي كتصفيه كديرو في قرعة الزجاج وكديرو في الثلاجة، وفين ما كتجيبو كتبغي تخدم به تعطيه الطويرات، تخليه الماء تا يدفى شوية، ماشي يجي من الثلاجة تعطيه ليه، تجبدو ديرو في الثلاجة تخليه واحد شوية وكتعطيه الطويرات ديالك. وهو مفيد جدا، وأكثرية في فترة التجهيز فهو محفز جنسي مفيد ومفيد جدا للطيور. ونتمنى من الإخوان اللي عجبو الفيديو ولا عنده أي اقتراح ديال شي موضوع يكتب لنا commentaire تحت الفيديو. لأول خطرة دخل لهاد la chaîne يتابونا معنا، وتحية ودانية لجميع الإخوان. الإخوان، بعد ما قطعته وكنقدمو الطويرات ديالي، اللهم بارك، هو واحد 12، اللهم بارك، ياكلو طبيعي. ونولعوكم معانا واحد canard orange، ها واحد كاماشو باش خدام داك العام، واحد التساوي ديال المقنين، جوج خدمو داك العام وحدة قرعة هاد العام. هذا الولوال، اللهم بارك، داك البوح راه هو هادي النتوة ديال جاسبي فايت خدمات هداك العام الميسو. ونولعوكم معانا هذا طائر القربح، طائر الحداد، ها هو الصديق، غنعريو عليه دابا، ها هو. شوف انا الشولي وكل، زيد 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 شي، اللهم بارك. هذا طائر الغطوان، البلبل المغربي كما يقولون الناس الشمال، اتروك. هذا ولد ديال العصفور، جناه وليد العصفور، جينا شريم هذوك موبيل ميسو تا هو ان شاء الله. وهذا طائر الولوال، هذا العام عندي 4 سنين، اللهم بارك. تحية ودانية لجميع.